Ein noch Hill, ein Hill, ein Hill, ein Hill, ein Hill, ein Hill, ein Hill, बाद में रख दो उसको उधर magari da tu da jamatina da zaina tushile ya la
كيف فرصتي كل داخل بشكل يا شو داخل بشكل يا الله وصار دايما من السلسلة يا الله وصار لك عالم مش بخدم شغلي غير يورني غير يورني غير يورني غير أهم شيء دايما يا الله من مشاكل مش أنا شايف يا الله من مشاكل الدوام من مشاكل بشوف داخل بشكل بشوف زعفري بشوف دبر زعفر بمسلوب ولكن ذكر نشطة ذكر نشطة ولا نقول نشطة تخيل يا خدايا تخيل جتاي بها أسفل نشطة يا خدايا تخيل مش أقوى من القرآن ستبقى ذكي تخيل مع نص سبب الذكي يا على من ما شاء سيرسل وتدعو أبونا بني بشار يا على من ما شاء مثل بني يجوا الدستور يا من ما شاء بسافر مع ما دام من بشوف سفر يا راداس وصلنا كسرة كم شيء سفر الزمان مثل شو وصلنا مثل سنة جسد يا راداس يا راد عمي يا راد كرمك يا راد كرمك يا راد حال جسد يعي مش كاسم تقول لنا دارنا يا راد تدخل شهادة برا يا راد من وصا يا راد من وصا طبيب الشيء يا راد من وصا طبيب الشيء كرمك يا راد كرمك يا راد رحمك يا راد من وصا مسلمنا كرمك يا مسلمنا كرمك يشكش انت قبل ولا من قبلك يا رب من مساء أما جمال المساء يا رب من مساء نسأل فاستجب يا رب من مساء تدرى هذا يا رب من مساء ولا مثل الثراء ولا مثل الجاري يا رب وسكتك ويولا لك يمشي لك سكتي يا رب من مساء ما يشكي Terima